ما خلى واحد جواب طيج. عيوني، شكرا شكرا، هاي ما احتاجها، اشكرك. هاي خيط بيه الدقمه المقطوعة مالتك. حرامات، اني كلش سعيدة. اي بس انا هديتي هم بشتغلها بديه. هاك هذا هديتك. هاي شنو، بكره؟ لا مو بكره، حجاب هذا. هذا الرد الحبيب. ابو جمعه. نعم. ابو جمعه اني ما متزوجة عيوني، شكرا. كان حبيبي الا متزوجة؟ ها؟ يعني ما خلى واحد جواب طيج. يا معود على بختك، شنو هالحكي هذا من العالم؟ ابو اياد راح تتفلش هاي. ابو ضم الدعدع مالك. ابو سامي بس عيونكم. يمه. لا هذا بختك. اخوك. ابو سامي ما لك علاقة. ابو سامي يا معود. ابو سامي دقيقة. ابو سامي فد ثلاثية فدور عليك. هاي شنو؟ هاي تفيدك حجارة مال حمام. صفقونا مرة ثانية. شكرا ست. ما راح تقول لا تصفقوا لي. لا تصفقوا لي. انا ادري هالكلاوات مالتكم. اقول سعيد قاعد انا اسمي كم بي الف؟ اسم بي كم الف مو كم بي الف.